بنطوف يبكي الخروف عالظروف، بنطوف يمشي كل حلوف، بنطوف من ريحته معروف، بنطوف منتوج بلادي إجا شوف، بنطوف رد بالك تدخل حد لدارك يحشمك قدام الضيوف. السلام عليكم. سلام، ça va خويا؟ معاكم برنامج ناس الليل. مرحبا بك. مرحبا سيدي. اش تعملوا 6 متاع الصباح؟ كنتوا تخدموا على روحكم؟ والله الحمد لله، نخدموا رواحنا، نشقاو رواحنا، نشوف العباد راكده ونخدموا. ربي يعينكم. شو اسمك سيدي؟ مروان البرنس. مهندس. الحبيب بوزيد. شنو تخدموا؟ بيت وقت نشوف اللي بيحبل ورشك باش تخدم. احنا قاعدين نحلوا في الجامعة باش نصليوا على روحنا. ليش تخدموا؟ تي سراق. في سراق. سراق احنا، هاك شوف. علاه سراق؟ تو انت مصلح اجتماعي، سراق نخدموا، عباد تسرق في الحكومة وحنا نسرقوا لنا. مشكلتهم هو سراق كبار وحنا سراق صغار. صغير صغير صغار. هاي. يعطيكم الصحة، تاكم منظمين بونطوف لباس تونسي. الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. سواد غزاله وبنطوف سلعه تونس. يعطيكم صار الصحة. جديد هذه. هاي. فاتك بالباهي البنطوفة؟ لا الحمد لله. مرتاح؟ لا الحمد لله، لا ونسرق شنو بيه. رايك في الصنعة التونسية؟ لا والله نسرق به. تسرق به؟ نهبط بيه ونسرق في الديار. ساعد الحمد لله. في الجري؟ والله في الجري والله. طب سميها ولا؟ ما سميها القردة. القردة تطلع به؟ القردة قلت لك نتسلق بها الاشجار كالقرده بالضبط. الحمد لله يا ربي، يخدم على روحي. هذه السلعة هذه راهي نتاع سلعه اجداد اجدادي. لازم نقول لك، الغزالة. نقول لك. الغزالة لابسه عام بيه. ساعدك في الجري تجري بالباهي؟ شنو هو نجري؟ غادي ملي نجري. الحمد لله. تم مسمينه ولا هذا؟ سلوك مسمينه في الجري بالاسود الغزالة. هاي نعطيك انا هذايا السلعة هذه نتاع شكون ولا؟ تاع كل ليبي. نتاع جدي الثالث هذا. القملاوي. القملاوي معروف القملاوي هذا يا سيدي. شارك في حرب الاستقلال نتاع تونس واستخلص البنطوف، والحمد لله يا ربي اسفر معناها، فهمت ولا؟ وقت اللي مشى مع الفلاقه والفلاقه، فهمتي ولا؟ وفات الذخيره نتاعهم والفرنسيس محاصرين البلاصة، ما لقاوش ذخيرة، حبوا يستسلموا. جدي الله يرحمه القملاوي قالوا ما استسلموش، هز الصباط وطيش عليه بالعبوه هذه خاطر فيها ريحه ان شاء الله، معناها صلي وسلم. ماتوا 10 قتلى و50 اغمي عليه، وعندك 100 في سبيطار المجانين من الريحة نتاعو. الحمد لله. وجدي الثاني زاد اللي استغلوا برشا، ها تعرفوا انت يا حبيب ولا؟ شو راهو؟ هو جدي هو. ساعد فيكم واستغلوا فيه. ها جدي الثاني الكلباوي، تعرفوا جدي الكلباوي؟ الحمد لله يا ربي استغل الصباط هذا. مرة ماشي هو ومرته اللي هي جدتي، مشاو في القفله وقتها. لا لا اختي يا حبيبتي ما حكيتلكش عليها انا هذه، نسيت باش نقول لك عليها. مشاو في افريقيا في زامبيا، ماشيين في الادغال مع جماعة امريكان، امريكا مش مع السوداء مش ياكلوهم، والسوداء هذوما عندهم شهرين ما كلاوش. ما كلاوش على بالي. اما لك شادي الكلباوي خلاص ما تخافوش، طيش عليهم الصباط اللي هو سلعه تونس. البنطوف. على راس العشرة السوداء، السوداء ولاو يغنيو إيه كيني هي ولاو. اهلا بيكم هي هي في زامبيا، بالعكس ولا السوداء. وطلعنا فوق منهم السوداء، طلعوا معنا جدي وصلوهم حتى المطار. وجدي الاول معروف، جدي الاول تعرفوا عاد الذلاوي. جدي الذلاوي معروف ياسر. الحمد لله يا ربي، هو اللي هرب بن علي جدي الذلاوي بالبلطوف هذا. المخابرات وقت اللي وصلت مع خاصة الرئاسة، المخابرات جاش قالوا لبن علي، قالوا ثم كيمياوي باللعبة، اسلحة دمار شامل. الصباط الغزالة والبنطوف، هرب بن علي من جهة الريحة نتاع البنطوف، والحمد لله. يأثروا بالباهي البنطوف. لا الحمد لله، سلعه تونس من اعز ما تكسب، surtout مختصة في السرقة والنهب. الصباط هذايا الحمد لله لازم تشم. هذا تاريخ تونس البنطوف هذا، وحنا نشربوا بسلعتنا. لازم يشم ويقول. لا يشم يخاف عليه يا حبيبي يموت. لا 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 بلاش يشم. لا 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 خاف خفت. لا لا يا حبيبي بالله يشم normal. normal عادي. لا لا لا. نشكركم الاولاد ويعطيكم الصحة. أي. وربي معاكم ويعطيكم الصحة كي تلبسوا في مازلتوا تلبسوا في السلعة التونسية. في بالي كان احنا في قاعدين نشوف ساعة تونسيه، هذا ما حتى واحد يلبس. باش نعطيكم cadeau سمح ياسر. شبيه شبيه هذا؟ والله الاولاد الحاكم تو جا، لازم نمشي على روحي انا خاطر ليه تمشي على روحك؟ خدمة نخدم فيها ماهيش قانونيه. إيه؟ خليكم على روحكم. واحنا خدمتنا قانونيه؟ انا ما نجمش يا خويا، انا ما نجمش. ايش ايش باش نوريك حاجة اسمها اسلحة الدمار الشامل. بيت الحكمه. بسم الله. يا حبيبي ربي صبرهم الحاكم. والله صبرنا مساكن.